الخميني أصبح في الدين الشيعي إلها، الخميني أصبح في الدين الشيعي رسولا، الخميني أصبح في الدين الشيعي لا أفضل من الأنبياء. كالإمام الخميني رحمه الله. الذي أحدث هذه الصحوة الكبيرة الآن في عالمنا الإسلامي. لا شك أن الإمام الخميني هو أفضل من بعض أنبياء بني إسرائيل، إذا لم نقل أنه أنبياء. الخميني يقول ماذا على زوجة نبيك؟ انظر الخميني يقول ماذا على صحابة النبي صلى الله عليه وسلم الذين أوصلوا إلينا هذا الدين، أنهم عياذا بالله أنجس من الكلاب والخنازير، عليه من الله ما يستحق. أيضا الخميني بيعتقد بألوهية فاطمة. ماذا قال عن فاطمة؟ الخميني قال إنها لم تكن امرأة عادية، بل هي كائن ملكوتي تجلى في الوجود بصورة إنسان، بل كائن إلهي. عنها سلام الله تعالى عليها ليس حديثا عن امرأة زاهدة عابدة شأنها شأن النساء أبدا، إنما الحديث عنها حديث عن وجود ملكوتي جبروتي إلهي ظهر في هذا العالم في صورة الإنسان. وسنثبت لكم أنه ليس إله وليس رسول ولم يوحى إليه إلا من قبل الشيطان، وأن هذا الرجل سار على طريق الإلحاد. الرجل الذي كان رمزا لنشر الفاحشة بين عوام الشيعة، هذا الرجل الذي تسبب في وقوع أكثر من 250,000 لقيط. فالخميني يعتقد أن الله حل في الأئمة، لنا مع الله حالات، هو ونحن نحن، وهو نحن ونحن هو.